Attends une minute. Quand tu as fait ça, tu as fait ça. Attends. Chouf, je vais te dire deux adresses. C'est terminé. Ne me rappelle plus jamais Fahed Nemran. Sali, je suis une assassinée. C'est terminé. Bonsoir. فين ان شاء الله كاين شي مكان عافاك بغيت ندور حيت غير منها ما نمشيوش هكا عفاك جاوب بلاستيك وليه ما كايناش سمحي لي ما نقدرش نجاوب بلاستيك هكا بعدا شرب معايا غشي شغيم كنشربش Younes, c'est ça? Qu'est-ce que tu as? Est-ce que tu as Omar? Mehdi? Mais Younes? Qu'est-ce que tu as? Frasque? J'aime bien le mec barbe bhalk. كنت كنبغيه ميتي ما كان كيمشي عند الاخرين
بورتون كنت عاطيها كلشي. كانوا بيناتنا واحد لي سنتيمون، واحد لي زيموسيون، وعرفتي كنا كنكونوا بجوج. كنت غير كنقيسو بحال هكا كيتهر تنسى كتهر ديال لا رياكسيون لي درتي مو لا بروفوكاسيون ديال هاد لا جون في. عرفتي انا كنكونو بجوج كنت غير كنقيسو بحال هكا كيتهر تنسى كيتهر يا عفاك شي ساكا سالا لي القارة اختي يلا نوصلك باش نمشي بحالي باش غيتي لا ميوزيك راه عندي شي كليان كيعيط لي خصني نمشي نوصلهم Ce soir, tu restes avec moi ce soir. Younes, واش ما ندمتيش على هادشي اللي درتي؟
يونس نفسيتك مرتاحة؟ انت دابا هو يونس اللي كنتي باغي تكون بشحال هادي؟ انت فرحان براسك دابا؟